ازاي نشجع اولادنا على المذاكرة من غير ما يتضايقوا ويزهقوا؟ ازاي نحسسهم بالمسؤولية؟ هيتضايقوا. وجزء من التربية ان بيحصل اوقات فيها عدم توافق مع الاولاد. انا مش بشجع على عدم التوافق، بس بشجع على قبول ان مش كل كلامنا هيبقى ممتع بالنسبة للاولاد. في وقت من الاوقات ولادنا هيتضايقوا مننا، واحنا لازم نستحمل المضايقة دي مادام بنوجه برحمة وبوضوح وبصدق وبغير عنف. بصدق وبرحمة وبوضوح وبغير عنف. ويا سلام لو زودنا عليها بننقي الأوقات المناسبة. لكن في وقت من الأوقات هقول لابني يصحى وهو مش عايز يصحى، هقول لابني يذاكر وهو عايز يلعب، وهو هيخسر لو ما ذاكرش. هقول لابني عيب ما تعملش كده وما تقولش كده. هقول لابني اهتم بزيارة جدك وجدتك ولا عمك وعمتك ولازم تبقى معانا، وما ينفعش تقول لا أنا مش عايز أجي. هتكلم برحمة ووضوح وعدم عنف. واصلا انا علاقتي بابني ولا ببنتي بحاول تبقى في غير وقت التوجيه لذيذة وجميلة واحنا قريبين من بعض. لكن مش دايما هكون الاب او الام الممتعة اللي دايما بيوافق على كل حاجة. ده بابا لذيذ، لا ده كده بابا مش لذيذ، كده بابا مريح دماغه. في وقت من الاوقات هقول لا واستحمل ازعاج لا على اولادي. لكن المهم ان انا اهتم بالشرح. احنا ليه بنزور اهالينا؟ احنا ليه بنذاكر؟ علشان مستقبلنا وما نحتاجش لحد، ونبقى بنكسب لقمة عيشنا بايدينا. وانت يا ابني تستاهل انك انت ما تسقطش، وتستاهل تفرح فرحة النجاح يا بنتي. وليه احنا بنلعب رياضة؟ عشان صحتنا وعشان وقتنا. دايما هنشرح عشان الولاد يتكون جواهم المعنى اللي بيحركهم. لكن طبيعي جدا جدا